السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتابع تمارين الطاقة النووية والتفاعل النووي. هنا غادي ناخذ مخطط طاقة لتفاعل نووي عام بصفة عامة، يعني غادي ناخذ واحد التفاعل نووي عام، يعني إكس A1 Z1 زائد إكس A2 Z2 أعطي واحد النواتج A3 X2 A1 X3 Z3 زائد X A4 Z4 X4. دونك 4 ديال النواة، نواة X1 X2 X3 X4. يعني هادو المتفاعلات ياك وهنا النواتج هنايا داكوغ. كاين طاقة ديال المتفاعلات هنايا هي اللي غادي نسموها البدئية، وهنا النواتج النهائية، الطاقة النهائية. إذن هنا هاد المبيان ولا هاد المخطط الطاقي عندنا دي نيفو دينيرجي وهذا نرسمو بهذا الشكل. كاين هاد المستوى الطاقي وكاين هنا او فينال وهنا او انيسيال. الوغ هنا غادي ناخدو واحد الاو هنا. اش كيوقع؟ الوغ من هاد المستوى لهاد المستوى، يعني باش يمر هذا من هنايا لهذا سميتو، كيكون هاد الفرق ديال هاد الطاقة بين او فينال هكذا الدلتا او هي او فينال موان او انيسيال. او فينال موان او انيسيال هذه هي الدلتا او، هي هذه الانرجي. الوغ الا خدينا هاد العناصر هادو هنا عندنا انحفاظ العناصر، بمعنى عندنا A1 زائد A2 كتساوي A3 زائد 4، انحفاظ الأولياء قانون الصودي. هنا Z1 زائد Z2 كيتساوي Z3 زائد Z4. الوغ هنا فاش في هاد التفاعل اش كيوقع؟ هادو غادي ينسجموا، غادي يتفاعلوا باش يعطيو هاد العناصر، ولكن باش غادي يتفاعلوا هادو خصهم طاقة، يعني الطاقة ديال الربط اللي كاين بيناتهم هنا. يعني كيخصنا او لينيرجي او دو ليزون ديال اش؟ ديال اكس 1 A1 Z1 بلوس لينيرجي الاخرى ديال ليزون ديال هاد المتفاعل الثاني X2 A2 Z2. هنا في هاد المرحلة كنجمعوهم بجوج زائد هنا هكذا. إذن هادو دونك غادي يطلع هذا غادي يطلع من هاد المستوى لهاد المستوى، يعني واضح. D'accord? Bon, je prends mes lunettes. Je m'excuse. Donc, là, pardon, il faut corriger. Initial. On a final. D'accord? Donc, le passage du niveau de l'autre niveau, il y a X1 et X2 qui ressentent l'énergie, il y a de liaison. يعني باش نفكوا بعض العناصر ديالهم هذا باش يدوزوا للمرحله الثانيه الاخرى. هذا اش كيخص التركيب واضح. دونك
غادي نطبقوا هذه القضيه اون جينيرال. قلنا هنا هادو كنجمعوهم في هاد المرحله، وكنجمعوا هادو اللي عندنا هنا. حنا جمعنا هاد العناصر الى انه من هنا لهنا عندنا ظاهره اخرى. ظاهره فاش؟ في النواتج. داكور. الوغ في النواتج اش غادي يوقع؟ غادي نديرو موان، لان الانرجي هنا هي غادي تعطي في هاد النواتج، غادي تكون ناتج هاد العنصر وغادي تخرج طاقه، يعني موان اش. بون جي بلو دو بلاص، je vais dégrader ceci s'il vous plaît. نقصو شويه من هنا ياك. الوغ هنا من هاد النيفو، من هاد لو نيفو حتى لهنا كيس باس. دابا هادو طلعوا لهنايا، يعني خاص هاد الانيسيال هذا مع هذا كيتجمعوا. حنا جمعناهم هما هادو عاود الشطر في الشق الثاني هنا. في لا رياكسيون غتولي عندنا اكس هنا اش 3 ا 3 زد 3 نجمعوها هاك plus x e. Les énergies, bien sûr, je m'excuse, l'énergie de liaison. E, L, H, X, A, 3, Z, 3, plus E, L, X, A, 4, Z, 4, avec un moins. هذه باش غادي نحطو. سي كلير. داكوغ. إذا في النواتج هنا عندنا هاد لابارتي هي اللي تكون هنا، هي اللي ناخدوها هنا، هما هادو اللي هنا يعني في هاد النيفو، وهنا غادي ناخدو هاد العناصر. كلير. إذا هذا هو المخطط. داكور. Bon, je vais le transmettre là, on a un petit peu de place. Je vais descendre, d'accord? Descendre celui-là. Je vais mettre ici EF, ici E initial. Alors, le E initial, c'est quoi? غنديرو فيه هادو x quoi A1 Z1 plus x A2 Z2. هنا à ce niveau-là هادو il est taille initiale I il est taille initiale متفاعلات. هنا النواتج هنا بقاش غادي يهبط من هنا حتى لهنا. ها هو النواتج عندنا هنا. بون on peut l'écrire هنا ولا هنا في تحت الداخل على اي هي ا اكس ولا اكس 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 ا 3 زد ا 3 بلس اكس ا 4 زد 4. دونك النواتج ها المتفاعلات وهنا النواتج. وبيان سور من هنا لهنا سي دلتا هو هاد الانرجي. Donc, c'est un diagramme tout court qu'on va l'appliquer. التمرين ديالنا اللي جا من قبل يعني انا غادي نوضعو هنا ونوضع جوج الحالات وغادي نديرو المقارنه بين هاد جوج ديال الحالات من خلال هاد المبيان ديالنا. دونك غادي نحتفظوا بهذاك الشطر اللي هو اللي مهم وقريو على هاد الدياغرام. هذا هو المخطط الطاقي. لا طلبوا منكم ولا طلبوا منكم شي تمرين ولا شي حاجه هذاك هو. الوغ بالنسبه لنا حنا غادي نرجعوا لواحد التمرين شفناه قبل. je vais voir de quoi il s'agit. je crois deutérium. alors bon voilà كانت عندنا واحد لا رياكسيون شفناها في التمرين. اللي ما عندوش يرجع. الوغ غادي نرجع للفيديو اللي قبل من هذا. كنا خدينا H3
1 plus H, le deutérium هنايا H2 1 عطانا الهيليوم H4 2 plus un neutron. D'accord? Si vous vous rappelez هاد لا رياكسيون اش وقع هنايا يعني هنا باش ننتجو واحد باش ننتجو نواه الهيليوم يعني هادو نضموا يعني هنايا عمليه ديال الاندماج واخا. الوغ في هاد الحاله هادي غادي نديرو هاد لو نيفو دينيرجي هاد الطابلو دي زينيرجي. الوغ اون فا لو تراسي سي هنا على غرار هذا. لاحظوا ها نتوما هنا جو ميكسكوز هنا سي لينيرجي اونفان سميتو وهنا سي لينيرجي بون انيسيال اي فينال initial et final. D'accord? Donc, on va regrouper celui-là. D'accord? Alors, هنا غادي نحطوا هاد النيفو ديالنا حنا هنا. هذا بحال هذا ياك؟ هنا او initial. الوغ هنا غادي نرجعو للدياغرام ديالنا هنا. داكور. وي افيكتيفمون غادي نرجعو لهاد لي زيليمون ديالنا. عندنا هادو في لي رياكتيف هادو غنديروهم هنا بحال هادو H3 1 بلس H2 1. داكور. الوغ من هنا لهنا لينيرجي دو ليزون. هاد لينيرجي باش طلعنا ها لينيرجي دو ليزون هادي ديال هذا وديال هذا او ليزون ديال H3 1 بلس H بوحدها بلس او ليزون H2 1. بون باش تبان لكم مزيان بلس E de liaison ديال H de 1. داكور. من هنا هاد الحاله هادي فاش جينا طالعين من هنا لهنا لهاد لو نيفو هذا. داكور. الوغ هنا غادي نسميو او فينال كاع باش حتى باش ناخدو هادي هنايا ناخدو هنا او فينال. دونك هنا فاش تجمعوا هاد الزنا لهاد المرحله هنا غادي نديرو هادو نحتفظوا هذا راه باين. لاحظوا هنا في هاد لو نيفو 2 بلس 3 5 و 1 بلس 4 بلس 1 هي 5 دونك 5 وهنا 5. غادي نحسبوا غير هادو ديال سميتو شحال عندنا بروتون هنا. شحال بروتون عندنا هنا؟ 1 2 دونك 2 جوج دو بروتون بلس شحال كاين عندنا لي نوترون كاين 3 ناقص 1 وجوج ناقص 1. 3 ناقص 1 هي جوج وجوج ناقص 1 هي جوج. إذا هي 3 ان. ردو البال مزيان. دونك جوج ديال البروتون دو بي اي 3 نوترون. جوج بي جبنا هادي زائد هادي وهنا 3 نوترون. بون جو ميكسكوز. فهمنا؟ دونك اش كيبقى؟ تيبقى فاش كيهبط لهنا فاش كيهبط هنا في هذا. بون هنا جو كخوا هادي ديال هاد الطرف هادي ديال هنا نديروها بهاد بالاحمر. جو بونس سوري ميو فاش هبطنا لهنا بهذا هذا باش هبطنا كامل له. داكور. فاش هبطنا لهنا لاش لا رياكتيف ديالنا شنو هما هاد لا رياكتيف ديالنا حنا المتفاعلات اللي عندنا هما هاد H E 4 2 plus un neutron. Voilà. Alors les énergies باش هبطنا من هنا لهنا نورمالمون غادي نديرو هادي EL. جو vais écrire en rouge باش تبان الناس EL بحال هادي ديالاش شنو هو هاد العنصر اللي عندي هنا في لا رياكسيون في النواتج كاين ديال هذا الهيليوم
بلوس، وهذا ضروري ولا لا؟ هذا صفر. علاش؟ عندي ان واحد لا ليزون، يعني لا ليزون خص دو بارتيكول، هذا فيه غير واحد، دونك لينيرجي ديال ليزون ما كايناش فيه. دونك نورمالمون هذا ما كاينش، ها هو هذا هاد ال ديال هذا سي زيرو، مابقاش فيه اون سول بارتيكول واحد، فيه نوتر، فيه سميتو ان نوترون بوحدو ولا ان بروتون بوحدو، ما كايناش لا ليزون. هنا فاش كاينين جوج ديال البروتون تبينو هنا فهاد سميتو دو بروتون درنا لينيرجي بحال هنا. واش كاين لينيرجي ديال ليزون، لقاش كاينين ترواز، كاينين جوج ديال لي نوترون وواحد البروتون، دونك كاينه لينيرجي ديال ليزون. حتى هنا كاينه لينيرجي ديال ليزون. وكون كان هنا ان نوترون هذا ما غيكونش، كون كان نوترون هنا هذا ما يكونش صفر. داكور، دونك كتبقى لينيرجي ديال ليزون ديال هذا بوحدو. سي كلير. دونك هذا هو، ودرناها بلو موان قبيل ياك سي صا. هذا هو الدياغرام انرجيتيك ديال هذا سميتو. غادي نديرو تمرين اخر، يعني التمرين اللي غادي يجي من بعد غادي نعاودوه ولكن دا نوتر ستيل. والى اللقاء. انا خصكم تشدوا لي غير هذه، الله يجزيكم بخير، والى اللقاء ان شاء الله.